بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا هدية فيها مشكل، ما تسكرش، شوف ما تسكرش مرة واحدة، ما تجيبها يمن ما يمشي. نحاولوا نصلحها ونشوف مع بعض. طبعا نقطع عليها الماء قطعنا عليها الماء الرئيسي. ناخذ نفتحوا هذه هذه في اخطاء، نفكوا منها هنا. حركوها شوية من اليسار نعم. أعطوها شوية هيك. أنا مدير الصدى. نفتح الثاني كيف نقطعه ونشيلوه. بقية الماء اللي فيها حتى تخرج وحدها. أعطوها توا شوية لمزيد الصدى، حطوه باش بعدين المشكلة فيها حاليا إن هي ما تسكرش. هذه ما عادش فيها. نفكوا هذه حتى هي. الترسبات هم اللي كانوا سبب في عدم خروج. شفتوا هذه القطعة من داخل تعبت بالاوساخ. خلوها نفخوها شوية وننظفوها. هذا كل ما في الأمر هو كون الأوساخ متاع الماء أو الترسبات متاع الماء كيف هذاك يخلي الحنفية معاش تعطي مفعولها، تولي معاش سهلة. نسرحوها مليح وننظفوا هذوما مليح الترسبات اللي فيهم.
جبنا توا شوي كاغ شوي صنفرة، ناخذ هذوما المربعات كلهم ننظفوهم من هذا اللي بيمشوا في وسط الدواير هذوما. وما لازمهم يكونوا نضاف. ننظفوهم مليح، نمسحوهم، نجيبو شوي شحم الشحم ونجربو نحطوه. شوفوا نشاطون. شفتوهم توا ولا العملية سهلة فيها شيء؟ خلوا بالنا كيف نزل كيف نمسحوه. نعطوه شوي شحم، وهذا التربيعة هذه ركبها مكانها ونسكر. عادية ما شاء الله يعني. كيف تمشي عادي ما فيها شيء، كيف تمشي عادي ما فيها شيء. الجلد متاعها يعني لبس عليها الجوان، يعني اللي باش يسكر ويحل على الماء لبس عليه معناتها، يعني من غير ما نغيروها هذه كلها ونغسلوها، فقط ننظفوها ونرجعوها. تو باش نركب هذوما نتاع الحنفية كيف هذوما كي اليمين كي اليسار مش مشكلة، نركبوا زي بعض. طبعا ما عملنا لهم شوية شحم باش يمشوا سهلين. نربطوهمش بقوة، نربطوهم ربط عادي باش ما يخربوهمش. نرجعوا راح نتاعنا. بالنسبة هذوما فيهم اللون الأحمر نحطوه على الشمال هنا. يعني توا عطتنا فولها. نربط عليهم مليح ونرجع عليهم مقطعهم. بس ونفتح الماء ونجرب. شوفوا هنا الماء الله غادي يمشي عادي، نسكر عادي. وهذا كيف نسكر عادي، الماء سخون وبارد، وله يعني وحنفية قاعدة كما هي جديدة بدون ما نخسر حتى مليم، باش يعني الواحد لازم يكون حتى في داره مش في يعني في سيارته ولا في غيره
لازم يكون حتى في داره في كذا لازم يكون فالح في الحاجات هذه، لازم يصلح حاجه واحده، السباله وحده والبريز وحده، هي حاجه وحده. انا هذه يعني هذا مش بانو هو نتاع حمام ولا حاجه، لا انا عامله هذا بانو عشان في جنب الغساله، في جنب الماكينه نتاع غسل الملابس، عشان الماء اللي يخرج من الغساله ينزل في البانو. هنا الماء نظيف اللي هو ما نظيف تكمل تغسل فيه حوايج الميكانيك الحاجه، والماء وبعد ترميه، وبدل ما تقعد هي مسكينه مطبسه على راسها وتغسل في الحاجات وتمسح وتنشف وتعصر وتمصمص، تكون هي واقفه هنا هكا بالواقفه وبسهوله تامه. عملت لها بانو صغير هكا يعني للغسيل يعني دبش الملابس، وتكون يعني العمليه قريبه بعضها سهل بجنب الماكينه نتاع الغسيل، واختصار للماء باش الماء هذاك اللي باش يخرج من الماكينه هذايا نتاع التمصميص او نتاع الشطف ما يمشيش يعني كاكا حرام. نجموا بعد هنا الماء هذايا نفسه نصبوه نغسلوا به، يعني نسيقوا به، نصبوه في اماكن نحتاجوه، نغسلوا فيه الحاجات المسخه اللي هي كما السجاد اللي نحط عليه ساقين هذا كان في الطريق ولا كذا، وبعد نرموه. يعني اختصار في كل جهه، وفي نفس الوقت تبدا واقفه على راحتها مرتاحه مش تعبه. هذا كل ما في الامر وريته لكم، ان شاء الله تنفعكم حاجه هذه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.